سلام الخوت، ça va بخير؟ مزيان. الناس الخوت اللي تيقول لك ان الدمانيه ما كتسرحش، هانتوما الخوت، جيب لي هي شي نعجة ياك وسرحها ليا في الزيتون، رخيها في الزيتون ونوريك اش غدير لك الزيتون. غتسمح في الربيع وغتاكل لك الزيتون. هادي ما مسوقاش للزيتون، هذا كتاكل مع راساتها بخير، ما مسوقاش العالم تبارك الله. هاد الخروف ها هو عنده عليه شهرين دابا تبارك الله، عنده تبارك الله. راه الدمانيات لقيت الخوت بان المشكل كان من الذكر، من الفحل، يعني الفحل اللي رخاو على هاد النعجات ما كانش شي فحل مليح، يعني فحل كان ناقص، فهمتوا؟ عليها خرجوا لنا واحد الولاد ما هماش في سرعة النمو، ما هماش يعني. وتبارك الله واحد الوحدة راهي فنية خرجت لي فحل مليح تبارك الله. المهم نتمناو من الله خير، اللي شاف شي حاجة يقول تبارك الله ما شاء الله، فالعين حق، فراه الام وكتادي الابن ديالها. بالنسبة للخوت، اللي قلت لكم هو ان الدمانيه هي كتسرح، هذه نقطة عادي كتسارى هنا كيف بغات، وتهبط حتى للدار وتدوز هنايا وتمشي. ذكية، لقيتها ذكية، كتعرف بانها الا كنتي كديها لواحد البلايصه كتكون عارفه ديك هي البلايصه ديالها فين عندها الحق تسرح، ما ديباسيهاش، فهمتي؟ يعني كتسرح هنا صافي هي كتسرح هنا، ما تمشيش دابا راه الطريق فين هي، راه البلادات ديال الناس تما، ما تخرجش تخليها النهار كامل هنا، تبقى غير هنا. علاش الماكلة هنا؟ علاش غتمشي هي؟ شوف بحال دابا السردية، السردية كتبقى غاده، غاده، خصها تضرب هنا، غاده، ما تجلس لك في حتى بلاصة. هادي لا، هادي ملي كتلقى الماكلة كتلصق، هي لقات الماكلة هنا هي لصقت، علاش غتمشي؟ الماكلة موجودة، ها هي الماكلة في الارض صافي هي كتاكل. المهم تبارك الله ما شاء الله راه العدس، المهم راه حنا حصدنا واحد البركة ديال العدس، المهم خير تبارك الله ديال العدس. المهم هذا ما كان. الناس اللي باغا تكسب بالنسبة للدمان، اللي بغات تكسبو الخوت، انا النصيحة اللي غنعطيكم، كاين واحد السيد، سيروا الله يثبتنا على الشهادة، راه هو اللي دا هاد العام الرتبة الاولى في المعرض ديال مكناس، الشجعي الحسن، سي الحسن الشجعي انا ما اظن، راه ظريف واحد الانسان، راه كاين في تنغير، كاين في تنغير الخوت، سيروا لتنغير، خليكم من بلايص اخرين، سيروا لتنغير الخوت. اللي بغى الدمان يمشي لتنغير، هذا ما كان. اللي بغى الدمان يمشي لتنغير، سير بيدك، بغيتي تجيب الدمان سير بيدك جيبو، غنوريك الدمان ديك الساعة كيفاش داير، لا النتوه تبارك الله ولا الفحوله كيفاش تيخرجوا ولا، فهمتوا؟ لان كل بلايص و كل بلايص و سميتو ديالهم، يعني الدمان ديال تنغير ماشي بحال ديال ورزازات مع دوك النواحي، فهمتوا كيفاش؟ هذا ما كان. المهم الدمان ديال تنغير راه رقم واحد، لا في الحجم ديال النتوه ولا في الولاد اللي كيخرجوا ولا الذكوره تبارك الله كيفاش دايرين. وخير دليل معرض مكناس، راكم كتشوفوا يعني راه شي احجام، اللي مشى للمعرض شاف الدمان راه يتخلع يقول هذا واش دمان ولا شنو هو هذا. هو راه المليح الخوت راه عندهم مواليه. المهم هذا ما كاين، باش كتعجبك غير كتشبع. دابا انا يلاه خرجتهم كامل الساعات المكانة الاولى تشبعوها وما نعسوا، صافي راهم يمشيو ينعسوا تما، مواتو واحد شوية يجيو تحت الشجرة ويتكالماو صافي شبعوا، راه كانوا خاويين صافي تبارك الله شبعوا. علاش؟ لانهم كياكلوا كيتبتوا كيبقاو غاديين كياكلوا، ما كيتفلاوش. يعني حتى في السرحه، الناس اللي باغا تسرحها راه سويعه المكانة وتدخلها في حالاتها، تخرج هاد البلاصة فيها الماكلة سويعه ديال المكانة وتدخلها في حالاتها. غير هو دابا حنايا كما قلت لكم فيديوهات اخرين يعني خديناهم على وديت ال croisement، فجانا واحد الفحل مليح دابا نبارطاجيه معكم ان شاء الله. دابا راه ما كاينش، انا راه خارج الفحل مع الغلم السردية، انا ما كنخرجش مع السردية، ما بغيتهاش تعلم لي ديك البسيله ديال السردية كاع، ما بغيتها تتعلم البسيله ديال السردية. المهم الفحل ديالنا راه معاهم، راه تبارك الله مليح، راه صرغيني بيض حليب تبارك الله، الصدر بيض حليب مريقل. او نتمناو من الله خير. علاش انا دابا هادي ولدت وحده، واحد هادي الحدا ولدت جوج، فهمتي؟ ماشي مشكل. والاخرى اللي ولدت شوية العدد، فهمتي؟ ولكن عندها الكرش، عندها الكرش تبارك الله فين تهز. ديال الكرش، فهمتو؟ تخافش عليها. هادو اللي الكرش على المهم عادي، الكرش normal، يعني باينة. النعجه نقدر انا نشوف الدمانيه نقول لك شنو غتولد لك، واش التوام ولا كدا ولا عامل الفصاله ديالها باينة، فهمتي؟ والدمانيه ال vraie المليحه راه كتكون قصيرة، كتكونش عالية. كل ما كانت عالية راه ما تما حاله. عاوتاني ماشي العلو والكرش ما كايناش، اولا القصر والكرش ما كايناش. الكرش خصها تكون هابطة مقوصه. نوريكم شي الكرش كيفاش، يعني تكون هابطة مقوصه، يعني باينة راه الكرش. دابا راه ما ضرر ما شي حاجة، mais راه الكرش يعني كاين فين يتهزوا الولاد، فهمتوا ال plan؟ يعني الوليدات كاين فين يتهزوا. انتم باش تعرفوا الجودة من ماشي، هادوك راه في العمر ديالهم دابا 3 ديال الشهور، هادو اللي من هاد الجهة توام 3 الشهور. هذا واحد راه عمرو باقي ما خفلش شهرين باقي ما عندوش، فهمتي؟ يعني شهرين راه باقي ما كايناش عنده كاع، هذا شهرين ما عندوش هذا تبارك الله. ولكن مزيود غير بوحدو، ولكن من ال départ مزيود مليح. هذا هي خريفه، هذه هي خريفه، هذه راه عندها دابا قول شهرين، هذا عنده شهر ونص، هذه عندها شهرين، فهمتوا؟ يعني الجودة فين كتلعب. حنا علاش دابا نضربوا مع السردي؟ باش كتولي عندك الجودة، يعني كيولي عندك الجودة كيولي عندك المليح، يعني ال rendement تيولي عندك، فهمتي؟ يعني هي النعجه ما كتاكلش بزاف، ماشي ما كتاكلش، راه كتاكل ولكن ماشي بحال السردية، فهمتوا؟ هذا ما كان. يعني انت غتستافد من الوليدات ديالها مع السردي، يعني الوليدات اللي غتعطيك مع السردي، هذاك هو اللي انت غتخدم به، هو اللي غتستافد منه، هو اللي غتخدم بهم. مشات ولادك هي الزريريعه ديالك، تجيب لهم عاوتاني فحال اخرى عاوتاني ديال السردي وتخدم به. والله يسخر الجميع، كل واحد وكيفاش. كاين اللي كيصبر غيدير هادشي، كاين اللي ما كيصبرش ما يقدر، خصو الواجد. وهذاك اللي تيقلب على الواجد غنقول له شحال نقول له اصاحبي، ما تحلمش بالواجد لا ما ضربتش عليه تماره، خدم ضرب عليه تماره وغتلقاه. تسنى لي الواجد تمايا، بقيتي تما بن عمي، بقيتي تسنى الواجد، بقيتي تما. كاين لا واجد لا والو، خدم على راسك، ما تكثرش. ديما ملي كنبغيو نديرو شي تجربه ما تنكثروش باش ما تاكلش الشحط. تصور انك وجدت واحد 10 وخرجت ليا وخرجوا ليا المبعصين هادو، دابا هذا شنو مبعصص؟ واش فهمتوا؟ راه وليتكم شي ولاد ديال السردي دابا، راه المهم قد هذاك راه هو يعني مزيان، يعني قد هذاك اللي عنده شهر ونص، يعني راه قدهم. وكاين اللي فوت منه شوية، يعني كيبان لك كيجود، راني طالع دافع غادي ماشي مشكل. ولكن الحاجة كتبان لك شي حاجة كتبان لك الخوت راه ما كتدفعش، راه مشكل، راه مشكل ومشكل عويص. يعني حاجة تكون ما تدفعش راه اللي كبيتي لها ما يبانش فيها بحال هاد البعص. يعني شنو نجيب انا كوجدت واحد 10 ولا 20 نتوه من هادو، شنو غنطفرو انا وراهم، شنو غندي وراهم انايا، فهمتو كيفاش؟ يعني هنا فين كتكون التجربة، لان انا من ال départ عارف الدمان انني ما غنخدمش به، خدم بالوليدات ديالو، فهمتو؟ يعني الولاد ديالو يا بناتو، هذا ما كان، هذه هي الخدمة اللي انا عوال عليها من ال départ. اما بالنسبة للدمان هكا ما يصلحليش انايا، فهمتي؟ بحال هاد اللعيبات ما يصلحوليش. علاش؟ على الحشومه. علاش ما تضربش فحال مليح مع النتوات اللي كتبيعوهم؟ علاش ما تضربش معاهم فحال مليح؟ هذا هو السؤال انا اللي كنسالو، علاش ما تضربش معاهم فحال مليح؟ ضرب معاهم ال première اخويا، علاش ما تضربش معاهم ال première؟ علاش تضرب معاهم فحال لا علاقة؟ تجيبوا العلاقة بالعاني باش تخرج الولاد لا علاقة للناس. ومنين مثلا الدمان عندك الدمان، انا خصني نشوف الدمان ال vrai، خصني نشوف المليح، ما نشوفش التبعصيص، فهمتي؟ نشوف الخرفان كلهم بحال هذا اللي تحت الشجرة كيلعب تبارك الله. المهم تبارك الله الخوت، المهم انا قلت لكم وصافي، انا partagé معكم التجربة ديالي باش ما توقعوش في شي خطا. اللي بغى انا راه الحمد لله، اللي بغى اللحام ويخدم على اللحام وديك القضية ديال التوام وكذا، وبغينا اللحم وبغينا التوام وبغينا اللي تولد جوج مرات في العام وتكون تربط في الكوري وتكون سير الميرينوس اخويا direct وخدم على راسك. الا بغيتي على اللحم تخدم مع الكزاره، سير الميرينوس اخويا، سير الميرينوس وخدم، خذ الميرينوس من ال départ وخدم عليه ونبينا عليه السلام، تحمق راسك لا هكا لا هكا وسالات الحفلة، فهمتي؟ اللي بغى الدمان راه عارف علاش مشى ليه، كل واحد وحر، كل واحد وكذا، لأن سنوات الجفاف اللي شفناهم خلعتنا. قلنا كي بغينا الغنم اللي تمشي تسرح لينا ونقدروا نسرحوها، ونقدروا نسرحوها في السدرة، في الشوك، تاكل الشوك، تاكل السدرة، تاكل. هذا هو l'avantage. الناس مشات غالطه واستغلوا الناس، كاين شي وحدين الله يهديهم استغلوا الناس، فهمتوا؟ لان الناس كاين اللي مسكين ما يقدرش انه كيتيق في واحد الشخص تيقول له شي كلمة صافي كيتيق فيه، مشى يطبق داكشي اللي كيقول. لا، كاينش هاد القضية كاع، فهمتوني؟ هاد القضية غير فوتوها ونساوها عليكم. الله يرضي عليكم الخوت، سمحوا لي طولت عليكم، ولكن انا بغيت الخير للناس. الله يرضي عليكم. عرف شنو باغي دير، شنو هو الهدف ديالك نتايا، شنو الهدف من هاد ال croisement، شنو بغيتي من هاد ال croisement، علاش بغيتي دير هاد ال croisement. اما اللي كان غير على اللحم ديال بصح، اضرب ليا ال mérinos، فهمتوا؟ اضرب ليا ال mérinos. يعني الناس اللي عندهم العقل اضرب ال mérinos، فوت حيد عليا وغتخدم خير. لا كان عندك لمن تدفع، فهمتوني؟ حنا مشينا لهذا الاتجاه هذا ديال على وديت الغلامة. نتوما كتشوفهم كالميه، كون عندك تا 500 من هادي سارحه ما تسوق ليهاش كاع، راه غادا قدام كلها وكتمشي كلها مجموعة، ما تشتت، بقى غادا ما تشتت ليك ما والو، كلها غادا groupe واحد، فهمتوا؟ ولكن ها علاش كيما قلت لكم السرحه. اما الا جبتي هادي وربطتيها اش غتصور من وراها؟ القليه. اش غتصور من وراها؟ اش غتصور من هاد المبعصص هذا؟ ها هو هاد المبعصص هذا اش غتصور منه؟ 3 شهور. شنو غتبيعو هاد المبعصص هذا؟ شنو هذا؟ ولا هذا معاه حتى هو شنو؟ فهمتوني شنو بغيت نوصل لكم؟ الفكرة وصلات؟ ايوا اللهم اني قد بلغت. انا خدام ليا هادشي، انا قلت لكم شنو غندير ونبارطاجي معكم التجربة ديالي ان شاء الله، ونرخي عليهم الفحل. دابا راني لقيتهم لي دابا ان شاء الله نفطم الوليدات كاملين، نحيدهم ونفطمهم على والديهم، وغنبدا نعطيهم ان شاء الله في العلف والمسائل. صافي ملي دوز واحد 15 يوم ولا هذا نحس بالامهات انهم تفطموا، انهم عطفوا، صافي الحليب ما بقاش فيهم، صافي ديك الساعة صافي صلات على النبي. ديك الساعة الخوت راه رد لهم الوليدات ديالهم معاهم، غير يبقاو معاهم ونسنهم وصافي. اما الحليب راه ما بقاش فيهم، وديك الساعة راه كتعلف الامهات وتعلف الوليدات باش يكسبوا. ضروري من ان يتفطموا، تفطمهم عاد كيكسبوا، فهمتي؟ هي كتحن على ولادها، هي تفطمهم صافي. عاد بهاد الماكلة شوية العلف من العشية للعشيه، راه باقي الربيع دابا، راه باقي هاد بوعكاد سميتو باقي ما يخرفش دابا، سير باقي لواحد الشهر هو هنا يسحقوا فيه، فهمتوا؟ اللهم يسر. يلاه تبارك الله عليكم الخوت، سمحوا لي الا طولت عليكم.